زريعة ننسى كيما الشبكة أكل تجمعنا الناس الكل، عرفت؟ بروسيس تاع الأوبسيرفاسيون احنا نستخفوا بيه، أما ذيك هي راهي الدنيا أوبسيرفاسيون، يعني تتعلم من الطبيعة. تزرع أنت في كعبة القمح، كعبة اللوبيا اللي تحب عليه مثل البذرة هذيك، إنك هذا ذاكرة الأجداد نتاعك الكل راه في اللحظة هذيك. يعني علاقتي مع جدودي اللي ديجا ما قابلتهمش، خاطر احنا كنا كونيكتي راهو في وسط الأرض هذه، غير احنا جست توا ضيعنا الكونيكسيون هذيك وولينا جست نجروا على الكونسوماسيون، ما عادش مركزين. العبد مش من الدومين ولا مش مغروم، خاطر هو غرام كبير راه يبدا مش مغروم ما يفهمك. شيماء صباح خير، هنا صباح خير. يا سلامة، مرحبا بكم بحذن. عايشكم، مرحبا بكم في البروجرام زادا، ومرحبا بينا بحذكم. شكرا للاستضافة. مرحبا. نحن في بوترفس ولاية برقة في الطبط الأرض متاعكم، واللي قاعدين نجربوا فيها في برشا حاجات، وانتوما كيف ما قلتوا لي البارح زرارة عجية. ايش معناها زرارة عجية؟ الكلمة أول مرة نسمعها، ومن بعد نحكيو على انتم ولي باركور متاعكم. نعرف شكون يحب يبدا، هنا ولا شيماء؟ زرارة عجية اللي هي الكلمة زي مش زرارة، يعني هو في السيد كوليكتور وإلى كوليكتور متاع سموس، يعني الباز إنه كوليكتور متاع سموس، يعني بذور واحد يلم البذور، معناه بذور خضرة وإلا بلانت أروماتيك وإلا جر. والكونسيبت الثاني اللي هو ينجم يكون كوليكتور متاع زراعة اللي هي زراعة تطلع سبونتاني وحدها، اون جينيرال انديميك، معناها حاجات أصلية متاعنا وإلا حاجات أدابتيت نجم تعيش عنا. هذا هو الكونسيبت اون جينيرال متاع جاي من الزريعة، يعني بالزريعة، كلمة زريعة اللي هو خدمة اللي تابع الزريعة. واضح. ووقتاش عرفتوها التسمية هذه يعني، ولا الصفة هذه متاع انه انتم سيء اوفيشيلمون تعتبروا رواحكم تلوجوا على الزريعة وتلموا فيها وفي العالم هذاك؟ ناخذ كلمة. لهنا نحن زرارة عجية، الاسم جاي بطريقة باش نبسطوا بها. وقت نعمل في أتولية مع الصغار حبينا نبسطوا بها الخدمة، قالوا شنو هي تخدموا. كي حكينا لهم قلنا فما مهن جديدة في العالم، الفلاحة ما تقتصرش على أزرع وأحصد. قلنا لهم نحن زرارة عجية. أما نرجعوا معناتها لتالي شوية كيفاش بدت. نحن الباركور متاعنا براتيكمون سيانتيفيك، قرينا برشا حاجات، باركور ان بو لون، اما باهي. عملتوا هندسه زوز؟ عملنا بريبا، بعد هندسه، بعد بيوديفرسيتي دو لا بوبولاسيون، بعد بليزيور فورماسيون كل واحده فينا فاش مشت. يعني مثلا بعدها مشيت اربوريكولتور والا دي بلانت فورستي، ومشيت في الباركور هذاك معناتها. وانت هنا؟ وانا في لي فورماسيون تبع الكومبوستاج والا ملتيبليكاسيون بيولوجيك و لونتربرونيريا وكيفاش تخدم لونتربريز اون جينيرال. داكر. دونك دو باركور ماشيين اون باراليل، كل واحده فينا في شنية معناتها اختصت ولا في شنية برعت اكثر من انه اختصت. نبديت في دي فورماسيون دي زيكول دو تيران، نخرجوا معناتها باش نعملوا ايدنتيفيكاسيون، يعني باش نشوفوا شنو موجود عندنا في الغابات، في البلاصه اللي تخرجوا لها، في البلاصه اللي نخرجوا لها قاعدين نشوفوا شنو موجود، ومن بعد نتاع باش نلموا منه. يعني كانك تعمل في انفونتير على شنو موجود ومن بعد تلم منه، على خاطر فما وانت تدور تلقى حاجات ما شفتهاش قبل والا اول مره تشوفها، والا خاصه تحب تقربها شويه للعباد، خاطر في بلايص بعاد برشا ما هم عندهم استعمالات ولا عندهم خصوصيات معينه. هذا نحكي على النباتات الغابية. أنا قاعدة نختص، أنا قاعدة نمشي في الحاجات هذه، وهنا اون باراليل قاعدة تمشي في الكولتيفي، يعني في الماريشير وفي الحاجات الأخرى، خضروات يعني. في الخضروات. دونك بديت كل واحدة فينا هكا مدلولة اللي شونج متاع شوفي شو لقيت، شوفي شو زرعت، وبدينا هكاكا معناتها. بعد الكونسيبت جا واحد، خاطر نحن نلموا في دي سومونس معناتها اي بارتي من نبته، مش بلازم البذره كهو، متنجم تهز توبركول معناتها كيما البطاطا، يعني حاجه هكاك درنه اللي تخلي النبته تعاود أي تستمر اي حاجه معناتها تنجم
تخلّي النبتة هاذيك تتواصل اهم. وتعيش، فهمت؟ كي نعملوا في atelier مع الصغار قالوا لنا اش تخدموا، باش تلخّص لهم الparcours هاذاك الكل، فلاحة أي فلاحة ما نحنا فلاحة مختصين شوية معناها في secteur معين، زراعة جاي إمم، إمم. يا جماعة اللي تبي في الزراعة. هي ça sonne هكا curieux وسي نتصور pédagogique زادة. آه. هو كي الحكاية معناها مع الحكاية متاع زرير عجية فما كستوري تيلينج متاع هو معناه كأنه مش ميت أما ميت متاع الحكاية متاع زرير عجية اللي هو عم صالح، حكاية عم صالح اللي هو كيفاش نحوا له ذريته ومن بعد هو بدا خبى منها ورجعها بدا شوية بشوية. وحكينا لهم على يعني البنك انترناسيونال نتاع اللي بنك سوموس الجينات. الموجودين. يعني هم اصلا يعني في ساعه ولا ساعه ونص حسوا اليوتيليتي نتاع الحاجه هذيك اللي باش تتعمل آه. ولا حاجه الزراعه هذيك اللي عندهم اللي هم مستانس يشوفها جست فنيريا ولا بطاطا ولا اللي هو هذا كان تخيلها أصلًا. لا يعني هذوما تجي في خاطر الماكلة ما طول ياكلها آه باش يرجع التالي ديجا كيفاش جات وشنو هي les étapes ومن بعد أي و ونهار زرارة عجي كيفاش يكون how looks like يعني in a daily life يعني كل يوم كيفاش. إيه عندك. احنا الحق نخدم بريتم وحدنا مش نخدم بريتم الطبيعي متاع الفلاح خاطر مثلا فما حاجات تستحق العشية ما تنجمش تنحيها الصباح. لازم تخلي تعدي عليها النهار. هو اون جينيرال السيكل نتاعنا يمشي ما بينات الملتيبليكاسيون يعني على العام في وسط العام بين الملتيبليكاسيون يعني التشتيل وزرعان في التيران فما بارتي كبيرة فيها تخريج الزريرة اللي هو تخدم على عام كامل. بارتي مثلا تشيح يعني تشيح اي تخرجوا واحد الجران. اي خاطر هما فما بارشي مثلا الكولتيفي السيكل هاكا ظاهر خاطر زرعتها وتعرفها. اما بارشي سوفاج لازمك يا اما اوزالونتور بحذاك باش تنجم تديتكتي السيكل السريع والا الكساريه ما تنجمش تخلط عليه السيكل خاطر فما برشا بلايص لازمك معناها تلوكاليزي لي بي وتعرف السيكل نتاعهم كيفاه باش تنجم تعاود ترجع لهم تلم منهم زريعتهم في وقتهم. داكر. جست إضافات معناتها ها. البارتي اللي قالتهم هنا معناتها كيفاش نعدّوا نهارنا، فما نهار الصيف وحده ونهار الشتا وحده، على خاطر الصيف معناتها نهار طويل عندك أكثر وقت ونتبعوا كيما قالت هنا في cycle معين، le fait إنه عندنا نباتات معناتها موجودين في الterrain ومزروعين هاذوكم حنا نتبعوا فيهم بشوي بشوي. براتيكمون معناتها نعرفوهم بالنبتة بالنبتة يعني توا ريتهم أي نبتة موجودة لهنا هكا تحس روحك كان كونيكتي بيها ديجا أنت معاها تعرفها وين واصلة بالضبط. تبقى النباتات اللي التلقائية واللي تطلع بطريقة وحدها هذوما الحشيش يعني. الحشيش les adventices النباتات النافعة. واللي برشا عباد ما تحبهمش تنحيهم. أي اللي العباد جينيرالمون تنحاهم خاطر ما تعرفش قيمتهم. هذاك علاش اللي الحاجة اللي ما تعرفهاش تولي ما تهتمش بها وما تقول هيا خليني نعوضها بحاجة أخرى معناتها هذيك هي كيفاش يخمم أكثر إسباس نستغلوا نحن كي تشوف معناتها تشوف روح قاسم التيران بريسك قد اللي زرعوا قد اللي ماكش زارعوا. اللي هو السؤال اللي ديما يتسأل علاش قد زرعوا قد اللي ماكش زارعوا. باهي نحن لهنا كي نبدو نتبعوا في السيكل نتاع النبتة اللي زارعينها والسيكل نتاع النبتة اللي موجودة بطريقة تطلع وحدها. اللي يطلعوا وحدهم يا سيدي عندهم برشا منافع ويعاونوا فينا برشا معناتها هما يدزوا معانا. هما اللي قاعدين يدزوا في السيكل نتاع نباتات الكولتيفي اللي قاعدين نزرعوا فيهم. كيما قلت لك بارتي صيف بارتي شتاء معناتها ديما اللوكاليزو يعني في التيران تاعنا لهنا نشدوا البلايص اللي فيهم كيما نقولوا احنا لي بيي باش نختاروا منهم بعد الزريعه وين موجود السله وين موجود الكتان وين موجود السينوج وين موجود معناتها ضمن نحكي لك على نباتات يسموا دي بولينيزاتور والا اللي يجب مش بولينيزاتور سامحني النباتات اللي يحبوه من لي بولينيزاتور اللي يحبوه من النحل هكا وكل وفما الوين مزيانه وعندهم هكا لاسبي نتاع ورده هكا محلاها وكل. دونك لوكاليزوهم هذوكم في الشتاء نشوفوا لي بيي الباهيين
اللي نعرفوهم معناتها plus ou moins نجموا نلموا منهم l'accès ça va بطبيعته معناتها الterrain معناتها clôturé فيه siège وكل، يعني نعرفوا اللي مش باش يدخل لك حاجة ترعى فيها وتاكلها لك. باهي لوكاليزيناهم في الشتا باش نرجعوا لهم بعد وقت تبدا الدنيا تسخن، وقت تبدا تشيح الزريعة نتاعهم، وتتبع الcycle يعني تشوفها وقتاش ولت معناتها وقتاش عملت الثمرة نتاعها، قداش زادت، قداش كبرت، قداش ولت معناتها قداش ولت علوها، خاطر c'est émerveillant باش تتبعها راهو، باش تدخل على الcycle نتاعها يعني pratiquement كل يوم. نحنا تدخل من أول الباب كل واحدة فينا ما هكاكا راهو مش متفاهمين ولا حاجة، كل واحدة فينا نتقسموا عندها صغارها. كل واحدة فينا باش حسباهم اللي تدخل البيت. أيوه هكا كل واحدة فينا يا إما ورا بيوت المكيفة، يا إما من كل واحدة فينا ننتشروا، ومن بعد نعملوا هكا سي أوتوماتيك بعد تقابلوا أكل بير نتاع هاذيك راهي معناتها صي عملت الثمرة نتاعها راهي فما واحدة صي شاحت، هاذيك كيفاش رانا كان مش باش نخلطوا عليها راهي باش تتحل في ساعة وتمشي، زعما وقتاش نبدو نلموا تقولي هي راهو عندنا طرف خضرة الفوق صايي شاحوا قبل الآخرين، راهو الكومبورتمون نتاع معناتها الثمرة وكلها مش كالعادة، كاين والسنة معناتها المطر قوية، كاين فما تأثير فما observation يومية étape par étape، على خاطر كل بروموسيون تتخرج عنا نتاع زريعة كل كوليكت نعملوها معناتها عنده خصائص معينة، يعني الزريعة نتاع السنة خذت برشا مطر، دونك هي فما حاجة تبدلت فيها شوي، كمان فما حاجة في ذكرتها نتاع السنة باش يتمركب في اللجان نتاعها اللي فما أكثر مطر، فما زريعة وصلت فيسا مش مستانسين. لا العام اللي قبله هكا، العام اللي قبله هكا، بعد نكلموا صحابنا نتاع بالله يا أخي خاطر نحنا مثلًا يبدا عنا لهنا إحنا في تبرقة كمان فما مطر، فما برود، الطقس محلاه هكا تشوف معناتها الجبل داير بينا، البحر قريب لينا، يعني الcondition climatique لهنا باش تأثر لك على الcycle de plante اللي عندك كل سواء اللي زارعينها وإلا النبتة اللي تطلع بطريقة تلقائية. نوصلوا لصحابنا باللي عندك فلانة الفلانية هاي وين وصلت؟ عملت لها عندك زريعة ولا لا؟ نحنا راهو صايي نحنا راهو مازالت، نحنا راهو فما حاجة باش تطول زريعة، يعني الموضوع ديما التوبيك نتاعنا المواضيع نتاع زريعة نرجعوا للحكاية هذيك. هذا هو معناتها لي زوبسيرفاسيون صيف على شتاء لاخر لحظه معناتها ساعه نبدو بالترش باش نلوجوا على ذيك البي ذيك نسيناه مثلا فينا لا ريتو امس راهو باش يخلط، هيا نخلطوا عليه نشوفوه معناتها وين وصل. العالم نتاع السمونس في تونس نحب تحكي لي على الايكو سيستيم تاعو كومون سا سباس، يعني ثم نورغان الالهي باللي فاريتي، اسكو ثم عندكم الحق تزرعوا اللي تحبوا، عندكم الحق تبيعوا اللي تحبوا، شكون اللي يعمل الريغولاسيون؟ دونك جوست خليني نفهم شنو العالم هذا. هما يعني بطريقه ليغال فما جروبمون انتربروفيسيونيل دي ليغو اللي هو جي، هما يعملوا ملتيبليكاسيون تاع لي فاريتي دي فاريتي موجودين في الكتالوج. شنو الكتالوج هذه موجود فيه مقيدين فيه لي فاريتي الموجودين عندنا الحق نزرعوهم، فيهم دي فاريتي ليبر دو روا، يعني ما همش مقيدين باسم حد و اوتو برودويت معناها ريبرودكتيبل معناها يعني تعاود تعطي مره اخرى، وفما دي فاريتي اللي هما توا يعني كل ضيعنا التراسابيليتي نتاعهم، هذه الفاريتي القدم ضاع التراسابيليتي نتاعهم. تراسابيليتي ولا لي سيمونس جينيتيكمون يعني ما تبدلوش؟ هما موجودين، اما يعني عرفت كل دي ريفيرونس انهم هذيك هي الفاريتي صحيحه هي اللي بقات ماهيش موجوده. يعني مثلا اكيد فما فلاحه مازالوا عندهم مازالوا مخبين دي ستوك قديم، وفما فلاحه راهم مازالوا يزرعوا دي كونتيتي صغيره، اما اللي ريفيرونس معناها انه هذيك الفاريتي هذيك جيزه هذيك بجاوي هذيك هي يمكن بقات في ليدونتيفيكاسيون. الجيل مثلا يخدموا على دي فاريتي، مثلا كل سبيس منها فاريتي ذوما مقايدين، دونك لي فاريتي ذوما عندك الحق تعملهم ملتيبليكاسيون ويعني وتنجم وتبيع، نجم تبيع، اما كاين لي فاريتي المقايدين كهو. داكر. وهذوما يعني دي فاريتي بيولوجيك ولا فين البيولوجيك يدخل في الشكل؟ يعني بيولوجيك هو نورمالمون يدخل في البروسيس كامل،
يعني من المشتلة، خاطر هي الجرين باش تلم الانفورماسيون جينيتيك اللي تعطيت لها الكل من أول نهار. يعني من تبدا البروسيس الاولاني من السبسترا اللي تعطيو لها من الحاجه اللي تزرعها فيها حتى توصل للتيران وتلم الفروي في الاخر. يعني احنا تو مثلا البروسيس نتاعنا نسمو ناتوريل، احنا الحق مش بيولوجيك، خاطر بيولوجيك تنجم تعمل ديزانترفونسيون معناها الشيميك اما دي كونتيتي اقل، اما الناتوريل لا اون جينيرال ديما ناتشورال يعني اصعب واكسح اي خاطر نستعمل دي بريباراسيون يعني ناتوريل، والا فما دي ميثود، حتى دي ميثود اخرين كيما لي زاسوسياسيون دي كولتور، يعني تزرع حاجه بعد الانسكت نتاع هذيك، والا فازات حاجه بيوديناميك كما شفنا البارح. كيما فاست بيوديناميك اللي هي تكنيك قديمه. راهي البيودينامي ماهيش ستاندار، ماهوش تكنيك، يعني ماهمش تكنيك كيما في كونفونسيونيل باش نطبقوا القواعد نتاعهم، لا سي ادابتي على التيرا نتاعك وعلى الكونديسيون اللي عندك وحتى على السافوار اللي عندك والباك جراوند وكل شيء. الكتالوج هذا اللي هو ريفيرونس نتاع العباد اللي تشتغل في البذور الكل، تنجم تزيد فيه؟ أي فما بروسيس. باهي نحنا توا كيما قلت لك هنا ماخذين فما دي فاريتي، نحنا مشاركين في بروجرام تابع معناتها فيه برشا دي بارتنير وكل، باش نجم نسميهم ولا لا، مي فما دي بارتنير، فما دي بايور دو فون معناتها وفما الFAO معاه. دونك بليزيور أكثر من عامل ويلوجوا معناتها مش يلوجوا هما البروجرام هذا للي ملتيبليكاتور نتاع الزراعة. باهي كي نحنا مشاركين فيه البرنامج هذا، بويسك نحنا في لب التيم هذا ولا السوجي هذا كي شاركنا فيه، خذينا دي سيمونس زريعة من الجيل كما قلت لك من الجروبمون انتر بروفيسيونيل دي ليغو اللي هو المجمع المهني لتكسير الخضروات الموجود في تونس. كما مقيدين، هذوما هما مقيدين يخدموا فيهم هما بالميثود بيولوجيك كملتيبليكاتور ناتشورال. كملتيبليكاتور في البيولوجيك نحنا نمشوا باللي موجود عندنا، يعني بالقواعد الموجوده ولا بالقوانين الموجوده، نحنا نمشوا في البيولوجيك بور لو مومون. فما اكثر من بارتنير كما قلت لك، مشينا معاهم معناتها في البروسيس هذاك بارتي تكوين بارتي ماتريال وكل، وفي نفس الوقت قاعدين ندخلوا اكثر في البروسيس نتاع كيفاش معاهم زاد البنك اللي جاي فوالا نسيت. قاعدين نمشوا معاهم معناتها كيفاش نحنا نجموا نزيدوا ندخل فما دي فاريتي مقيدين تقيدوا سنين التالي، فما قوانين موجودة كيفاش نجموا نحنا السيكتور هذا كامل نتاع القوانين تشارك العوامل وهاللي بارتنير هذوما الكل باش نسهلوا والا باش نمشوا في مجال انه الزريعة الاوتو برودويت اليبر دروا اللي نجم عنده دي فاريتي جينيتيكمون ستابل والا كاركتير نتاعهم يعني تشوفوا بالعين والا كي تعمل له تيست من بعد ولا تلقاه محافظ على الخصائص الجينيه نتاعو. باهي هذاك فما بروسيس بين وزاره الفلاحه وبين الريشيرش وبين برشا حاجات لين توصل الفاريتي هذيك في الاخر تتعمل عليها اكثر من تجربه وتتزرع في معناتها في اكثر من ايسي كما نقولوا، وتتعمل معناتها تراقبها وتشوف اللي هي اكثر من جينيراسيون عندي ديجا عندها سنين ونحب نقيدها وتعدت بالبروسيس هذاك الكل، تعدت معناتها انها عملنا لها دي تيست ودي زاناليز وهذاك الكل وعندها كاركتير ستابل، ماهيش قاعده في كل مره تطلع لك معناتها دي جينيراسيون ما هماش مطابقين للام، نجم تمشي في البروسيس نتاع انك تقيدها يعني دولة تستعرف بها كفصيلة موجودة في تونس واللي ينجموا العباد يبيعوها ويشريوها ويستعملوها. فوالا une reconnaissance يعني. فوالا تتقيد نحن نقولوا تتقيد في الكتالوج هكاك. داكر. راهي تطلع معناتها في الرائد الرسمي يعني بروسيس كامل، بروسيس طويل شويه ما يستحق الاجتهاد اللي واحد لازم معناتها اذا كان عندنا فاريتي ولا دي فاريتي كيما معناتها ريزيستونت، خاطر راهو الدنيا قاعده تتبدل وشونجمون قاعدين نشوفوا فيها الناس الكل، كيلكو سوا معناتها في الارض والا في الانفيرونمون جينيرال. دونك
نمشوا شوية في الprocess متاع إنك اللي عنده معناتها plus ou moins حاجة cultivéها وعندها resistance وتنجم تقاوم، نجم معناتها نمشوا في الpiste متاع إنها تتقيد. داكور. otherwise يعني تنجم تزرع على روحك ما تبيعش. أي ذيك حاجة معناتها إذا كان زريعتك هذيك متاعك، هي متاعك آه. أنت مثلًا نحنا نحكوا على زريعة متاع بصل على الأقل 20 25 سنة معناتها حد قاعد يخدم به. إمم. مش باش نقولوا له معناتها في ساعات يعني هذاك اش يعرف هو هذاك شنيا هذيك زريعته، عنده ديجا فيكسي في الأرض نتاعو. أي مستانس بيه ومستانس بيه، آه. مستانسين معناتها ببعضهم برضه بيه. إيه نحنا معناتها مشينا في الprocess هذاك puisque زادا نحنا نعملوا في الmultiplication معناتها في المشاتل، ماذا بينا ديما نخدموا نحنا مشاتل الباز بتاعهم معناتها دي semences autoproduites à libre droit. اهم. دونك ماذا بينا ديما في الشتلة اللي هي تنجم تكون autoproduite وفي نفس الوقت نستانس بينا واستانسنا بيها يعني. اهم. آخر enregistrement والّا ما نعرفش والّا espèce دخلت للregistre national هذا، للكتالوج هذا، وقتاش؟ هو ما عنديش فكرة ما اللي نعرفه ما عنديش فكرة معناتها وقتاش آخر واحدة آه. تقيدت، ما عرفتش كان عندك فكرة والّا لا، ما اللي نعرفه اللي فما plusieurs espèces تقيدوا en 2003 2003 2003. أي تقيدوا برشا دي variétés. ديبي متاع التقييد، الديبي تاع التقييد بدا في 2003 2004 قايدوا فيه لي فاريتي الموجودين يتزرعوا في الوقت هذاك اللي هما هذوك هما اللي بالدروا اللي احنا نحكوا عليهم تو، والباقي اون جينيرال يا مقيد يا ما فيكس يعني مقيدين باسم سوسيتي والا اي حد والا اون جينيرال ديزيبريد اذا ما قاعدين حتى تو يتقيدوا إيش نورمالمون. معناه إبريد؟ ابريد معناها مهجن اما بطريقه ماهيش ناتوريل، خاطر البريداسيون تصير في الناتور بطريقه طبيعيه. إيش معناه encore مهجن يعني؟ مهاجن معناه ناخذوا كاركتير جينيتيك من عند فاريتي مثلا نوع تاع طماطم عندها كاليبر كبير مثلا تجيب كعبه كبير ونوع تاع طماطم مثلا ما تكبرش معناها ما تطلعش برشا واحنا حاجتنا بانها تبقى لوط. دونك ناخذوا جين من هذه وجين من هذه ونعملوا لهم ابريداسيون في اللابوراتوار وبعد نخرجوا في الاخر معناها نفيكسوا الكاركتير ونخرجوا يعني جينيتيكمون والّا جينيتيكمون. جينيتيكمون كاريمون، يعني مش تحطهم بحذا بعضهم ويتلاقحوا مع بعضهم وتخرج سبيس إبريد في الوسط. فما يعملوا هكاك اما هذيك نورمالمون في البروسيس نتاع الاكسبيريمونتاسيون والا ذيك ابريداسيون تسمى ناتوريل يعني تصير هي حتى في الطبيعه الابريداسيون هذيك. اما مثلا فما دي فاريتي الابريداسيون ناتوريل نتاعهم ضعيفه برشا بورسونتاج دونك تولي تخدم في اللابوراتوار يعني ما تنجمش تاخذ كاركتير اللي حاجتك بيه الا بطريقه ارتفيسيال. دونك فورسيمون توت اسبيس إبريد ماهيش اسبيس ناتوريلمون بيولوجيك ولا فما ما يدخلوش في العالم ناتوريل والبيولوجيك. يعني اون اسبيس إبريد انتم تعملوا في اغريكولتور ناتوريل يعني لي سومونس نتاعكم هكا شنو فهمت انا ناتوريل. دونك اي سومونس إبريد تنجموش تزرعوا هون إبريد. هو راهو في القانون تاع الكولتور بيولوجيك تنجم تستعمل إبريد معناتها تستعمل البذور هذوك الهجينة اللي مقيدين بهم سيور اللي معناتها موجودين في السوق تمشي تاخذها معناتها الكل ما تعمل لها المراحل متاع البيولوجي فهمت يعني تنجم تاخذ هذيك الباز نتاعك مي البروسيس اللي تبعها لكلهم باش يكون في البيو. بار كونتر نحنا اللي نخدموا عليه نحنا نخدموا في الستوك نتاعنا ديجا يعني من الأول بعد ما درنا لمينا اللي باش نلموه خذينا اللي باش ناخذوه من عند معناتها من عند نجم تقول معناتها برشا عباد درنا وشفنا وهزينا معناتها زريعة جربناها زرعناها أكثر من سيزون وفيكسينا لي بيل باش نختاروا منهم خاطر هو بروسيس كامل تمشي تقول البيي هذيك هي علاش هذيك مش هذيك يعني هذيك الكل يدخل من بعد في اختيارك أنت للأم ولا كل واحد شنو يقول لك معناتها كل واحد شنو يسميها صايي دونك هذوكم زريعتنا استانسوا بينا واستانسنا بهم استانسوا بالارض استانسوا باللي كونديسيون في البلاصه هذه في البلاصه هذه اي لهنا اكثر من سيزون تحطوا نتاعنا صايي باهي بار كونتر نجم معناتها
نجم تزيد ديزانترون مي نحنا ما نستعملوش الشيميك، هذا هو اللي قلته لك. الكيميا الحاجات أي حاجة كيميائية أي حاجة خارجة على الطبيعة ولا أي حاجة ما نستعملوهاش. هي تسمى فلاحة بيئية، تتسمى فلاحة مع الطبيعة، عندها أي اسم تحب عليه. أما اللي نحنا نسمو فيه نحنا نمشوا مع الطبيعة. داكور. ثم نوع من شمس رجال جيد. جيت. ثم نوع من اللابيليزاسيون ولا ريكونيسونس نتاع لو ميتي نتاع سومونسيي، يعني الدولة ثم بروسيسوس انتم تعملوه باش تستعرف بكم كانتم منتجي بذور وتولي تتعامل معكم وتشري من عندكم. هي حاليا البروسيس مازال في اكسبيرمونتاسيون في البروجي هذا، يعني اصلا هو مازال كيما بدا السنه. خاطر هذه هي خاطر في القانون ما عندكش الحق تكون ملتيبليكاتور اصلا. اي هو كان معناه اللي كان مش فاريتي مقايده واللي هما ولازمك تبدا عندك تراسابيليتي منين جبتها. هذه هي المشكله، ما فماش تراسابيليتي منين جبت لي فاريتي نتاعي. هذاك علاش احنا توكي دخلنا معناها في البروسيس مع الجيل هذيك سي بون، عندك ريفيرونس منين جت الزراعه تنجم وقتها يعني حتى يعني باش يعترفوا بك كملتيبليكاتور خاطر عندك لوريجين نتاعك منين نتاع زريعتك. اما كي تبدا مثلا زريعه مثلا جبتها من عند فلاح ولا ما فماش غارونتي اللي هذيك الزراعه هذيك بيولوجيك والفاريتي هذيك وستابل جينيتيكمون. لازمها بروسيس طويل نتاع اكسبيرمونتاسيون ودي تيست وفيه خدمه معناها. تسمى فيكساسيون هذيك. الفيكساسيون تصير معناتها بلوزون في اللابو تفيكسي كاركتير. فما خضرة اوتو برودويت هي وكل مي في كاركتير فيكس كيما ريو جراندي كيما شارلي سونغري هكا زايدة. اي هذوما معناتها فيهم كاركتير فيكس صحيح فيكسة. اما هما اوتو برودويت ما همش معناتها ديزيبريد وكل. بقى احنا كي باش نحكوا لهنا على البروسيس الكل معناتها من الاول ديما عندك متاع منين جبتها ينجم حد عنده زريعته 30 سنه بالحق معناتها فما شكون لهنا يزرع في زريعته عنده سنين وسنين وسنين وسنين. اما سي ديليكات الحكايه يعني كي باش تعترف بك الدوله لهنا نحنا البروسيس اللي ماشيين فيه باش نحاولوا هاني قلت باش نحاولوا نلقوا البيست هذيك باش نحاولوا يعترفوا بينا حتى كي باش تبيع دي بتيت كونتيتي نتاع مش حاجه كبيره برشا مي كلك غران كيما معناتها 15 20 انت الكونتيتي المطلوبه من عند العباد اللي قاعده بيدها هي قاعده تجرب ولا ديزاماتور ولا مانيش قاعدين نتعلموا. تو القانون ما يسمحش شنو انه تبيعوا دي سومونس ما همش مقيدين في الكتالوج؟ لا حتى بتيت كونتيتي؟ لا هو راهو في العالم الكل راهو القانون هذا مش كذا. وليشانج لا تنجم تساهم انت في انتشار معناتها نتاع امراض ولا حاجات اللي هذا معناتها شنية نحكوا على التو رانا في ريغلومونتاسيون في القانوني. نحن تو نخدموا مشيتل الباز نتاعها دي سومونس اوتو برودويت. داكور اوكي يعني نيك باش نعطيك شتله صاي تبشد عليها زريعه. اما نحن ولينا ريفيرونس تجي تسال انت الريفيرونس هذيك تقول لك رانا خذيناها من عند الجيل بعد هما الجيل بار اكزومبل مطلوب جيل ولا دي اللي ملتيبليكاتور المعترف بهم في الدولة هذوكم عندهم كاباسيتي نتاع انتاج معين. باهي اذا كان الطلب قاعد يزيد وهو الطلب قاعد يزيد المارشي نتاع السوق البيولوجي في تونس قاعد يكبر دونك فما طلب اكثر على البذور والبذور هذيك اللي هي معناتها اللي قاعده تجيب دونك هما شنو نحن في البروسيس هذا اللي داخلين فيه معاهم ينجموا هما كي جاهم فلاح من جنوب يقولوا له البيبينير الفلاني راهم يستعملوا في البذور الفلانيه ولا راهو عندنا ستوك الفلاني برا خذ من عندهم هما معناتها هكا دونك هذيك اعتراف اللي نحن دي ملتيبليكاتور كيلكو سوا معناتها للزراعه والا للشتله. نحن اللي ننتجو فيه تو ماهوش راهو نحكوا على نجم تعدهم نجم تعدهم ما هي ثروة في حد ذاتها. ساعات تمد لحد 4 كعبات 4 مشيت الطماطم يخزر لك متاع 4 مشيت الطماطم ولا كعبتين الطماطم كله
معناتها شدهم هذوك وما تشوف شنو يعطوك بعد الريزولتا في اللي بعده تسمعها. وراني والله لا خليت زريعتي معناتها راني خليت كعبة طماطم الكل وباهية وراني لميت عليها الزريعة إمم. يا سي دو سويت. أي نتصور سيرتان مومون تبدا عندكم علاقة مع الزريعة اللي خرجت من الأرض هذه وأنتم تبعتوها من الأول للآخر و ما كي صغاركم يعني. البارح حكيتوا لي قلتوا لي راهو الزريعة عندها دور مجتمعي مهم أي كوميونيتير تربط العباد. نعرفش كيفاش عاودوا فسروا لي. عندي ولا عندك؟ عندك عندي؟ أوكي. باهي الزريعة اللي نسميها كيما الشبكة هكا تجمعنا الناس الكل عرفت. فما حاجات نحنا معناتها خذيناها من عند شكون، فما حاجات عطيناها لشكون، ما الأكثر من هذا الكل هذايا نحنا نحكوا على اللحظة الحاضرة. نرجعوا شوية لتالي الزريعة اللي تتمد معناتها من الجد للبو للحفيد، هذه العلاقة الأولى اللي بالحق راهو شعور ياسر محلاه، معناتها إنك تحس روحك تزرع أنت في كعبة القمح، كعبة اللوبيا اللي تحب عليه مثل البذرة هذيك، إنك هذه ذاكرة الأجداد نتاعك الكل راهو في اللحظة هذيك. يعني علاقتي مع جدودي اللي ديجا ما قابلتهمش هي معناتها في الجينات قابلتهم، هي قابلت جدودي معناتها هي تعاملت معاهم مركي هذاك في الجين نتاعها. دونك العلاقة وقت اللي نحط في زريعة في الأرض ولا في قبري باش نبتها في اللحظة هذيك، نحيي في ذكرى كاملة راهو لهنا، ذكرى كاملة. توا حتى معناتها كي نتعامل مع جداتي وكل هي تزرع معناش تزرع فوق السطح تلملي زريعة البصل هذاك كل عام نحن مسمينه بصل جوجو عرفتك مسمينه باسمها كريمون. فما حاجات نقولوا رانا معناتها من عندها هي تلملك زي على هكيك ولت العلاقة فهمت. هي بيدها تعطيهم شنيا باش تعطيهم ومن بعد الفول تقول لهم لا 30 قرن هذوك تعدهم راهو 30 قرن هذوكم راهم مش يبقوا الشيمة باش تزرعهم جلبانة كيف هذوما اللي جبنا هكاك فهمت. هذه العلاقة بين الأجيال وتحسها معناتها كم سي ايدنتيتير انراسينمون ديجا في عائلتك في بلاصتك في كي تاخذ معناتها نعرفش اي نوع نتاع بذره من عند واحد في الجنوب يقول لك راهو نتاع جد تحس روحك هزك الفيختي هذيك راهي فيختي راهو كي مدهيلك العبد مش من الدومين ولا مش مغروم خاطر هو غرام كبير راهو يبدا مش مغروم ما يفهمكش انت في اللحظه ذيك نبدا نعد فيهم نرد بالي عليهم ونبدا هكا وهنا تبدا تحطهم في حكه بالله وكالتيكيت ومن عند شكون خاطر لازم عندك الترسابيل تاع من عند شكون حتى من بعد كي نبداو نسمعوك تو نقولوا لك راهو هذيك من عند فلان هذيك من عند فلتين وراهو هذيك زرعها عنده 5 سنين وهو يزرع فيها ومشيت معاه مش نورمال وهكيك اون بارطاج لي انفورماسيون هذيك حكيت لك على البارتي نتاع الاجيال تو معناتها البارتي نتاع النت ووركينغ هذه العلاقات الاجتماعيه خاصه نحن معناتها صدقني نعرفوا نباتات العباد وما نعرفوش العباد بوجوه ويعرفونا هكاك اي هكاك معناتها يعني تعرف الحاجه من عند شكون وما تعرفوش وجه العبد يوصل سنين معناتها باش تقابلوا بعد سنين تقولوا انت فلان اللي خدنا عندك معناتها طماطم ولا باذنجانه ولا قتانيه ولا اللي تحب عليه معناتها نعرفوهم معناتها نعرفوا بذرتهم وما نعرفوهمش بزاف ما قابلناهمش بالوجه ولا يعني فما نوع نتاع علاقات من نوع هذيك يعني تكونت بالطريقه هذيك. حتى تسمع معناتها يقول لك نحن بعنا مشيتل وشدوا عليهم زريعتهم يقولوا منين جبتها يقولوا عند البنات اللي في برقة هذوكم اللي يخدموا معناتها اللي عندهم البيبينير الفلانيه ينسي دو سوي هكاك العلاقات التجمع من بعد حتى كي نتقابلوا معناتها مواضيعنا شنو يعني هذيك هي الموضوع هيا سافا شنو الكومبورتمون نتاعها عندك معناتها شديد زريعه ولا يا لطيف شديد زريعه يا لطيف يقولوا لنا هكم انتم موجودين ميري المهم تاع ساعات عبيت تستغرب خذي شتله نتاع طماطم نقولوا ارتحنا منكم صيي معناتها كهو شد طمطومتك هذيك تو صيي معناتها ماش ترجع والما يرجع ليش نفرحوا ومن بعد نكلموهم معناتها بعد ساعات صيي تهنينا عليه
فهمت طلع ما صحيح شد مش هو يرجع عروقها. لكش على لا، ما يرجع لك تهنين عليه، اللي يرجع لك ايش بيه ما طلعتش. يقول لك والله معناتها خاطر ما عاملين عليكم ولا معناتها حاجة من النوع هذاك. من بعد تو نحن حكينا على الخضرة، تو باش نحكي لك على الpartie نتاع النباتات اللي تطلع بطريقة وحدها. وحدها، طريقة واحدة تطلع على هذه ظهرت لي حاجة يمكن الأوريجينال ولا إنوفونت، إنه هذوما الحشيش الواحد ما نركزوش معاهم جينيرالمون. يعني وانتم تعملوا في الاسومونس بتاعهم تلموا فيهم، دونك ما فهمتش برشا. باهي. تفهمي ولا نفهم؟ باهي. احنا نشوف فيهم توا حشيش خاطرنا ما نعرفوهمش، يعني كيما اي حاجه مثلا العصافر بالنسبه لنا عصافر الكل ما هم قدس بيوديفرسيتي كبيره، الحشرات بيوديفرسيتي كبير. كل شيء هذيك هو يعني هما هذوما عباره لي زوتوكتون موجودين في البلاصه من الاول. يعني هما السكان الاصليين، يعني هما يحكوا الحكايه نتاع البلاصه، هما يحملوا الجين نتاع البلاصه ديك الكل وحكايتها الكل. جست احنا ماناش فاهمينهم هكا. يعني لهنا مازال ما قريناهمش يعني. اي هكاك مازال ما قريناش، خاطر هو هي من الاول خلاص. يعني حتى كي نرجعوا الفلاحه اون جينيرال من قبل، هي ريلاسيون العبد مع الارض من اللي بدت معناه. ماهيش ماهوش استثمار، توا ولينا نشوفوا فيه استثمار ودخل في بروسيس اخر. اما كي نرجعوا لتالي راهو علاقه كيما علاقه الفلاح مع زريرعه، كيما علاقته مع الارض، كيما علاقته مع الكائنات اللي دايره به الكل، مع جيرانه. يعني هي الحكايه كوميونيتير، والكوميونيتي هذه مش بالضروره تكون عبيدك هاو، تنجم تكون هذه النباتات هذه ولا اي حاجه دايره بيك. خاطر احنا كنا كونيكتي راهو في وسط الارض هذه، غير احنا جست توا ضيعنا الكونيكسيون هذيك ولينا جست نجروا على الكونسوماسيون، ما عادش مركزين. سينو احنا رانا كونيكتي. يعني كي ترجع العبيد اللي رجعت للارض تبدا تفهم، تبدا فما حاجات هي كونيكسيون هذيك، فما ديزانفورماسيون يعطوهم لك، يعطوه لك لونتوراج نتاعك، جست مخك مازال ما ترجمهاش المعلومه. اما هي صحيحه احنا ما نعرفش نسموه حدث، احساس، حاجات هكا. اما هي بالرسمي معناتها تو ريسيو لانفورماسيون، اما مازال ما ترجمتهاش وكا، هاو مخك مازال ما ترجمهاش. فين لا نيسيسيتي انه باش تلم الزريعه نتاعها، هي طالعه بطبيعتها. باهي احنا تو مثلا في الزون تاع تبرقه عندنا بلوز ما فما برقه عند دراهم بلوز ما بنزرت، مازالت عندنا خمير يعني الزون تاع خمير، مازالت عندنا هيوميديتي تسمى، فما بلوفيمتري باهيه هنا توصل 1000، والسول بلوز ما يتسمى مازال فيرتي، على خاطر لهنا ما فماش ايبويزمون كبير نتاع الناب، ماهوش العباد ماهيش قاعده تزرع برشا في جراند كولتور والا قاعدين يزرعوا في برشا جار. دونك الارض مازال بلوز ما محافظه على حتى الفيجيتاسيون كي تشوفها تبدا كبيره وطالعه، وليزي سبيسي مش موجودين في بلايص اخرى مازالوا يطلعوا لهنا هذايا البروسيس ماهوش باش يكمل برشا. يعني كيما صار في تونس كامله صارت ديغراداسيون معناها نتاع الماتير جينيتيك هذيك الكل، حتى لهنا باش يوصلوا لنفس الحكايه. الفرق كيما احنا بدينا البروجي من الاول، الفكره اللي بدينا عليه البروجي اللي هما تاو مثلا اللي شونج تاع لي سومونس كان يتعمل في دي فيت دو سومونس، اما اون طونك اماتور، خاطر بطريقه ليغال ما عندكش الحق تبيع وتتاجر فيه. دونك بقت البروسيس في لي شونج تاع اماتور صحيح ما همش دي كونيسور برشا، اما زيد باقي بروسيس باهي انه العباد تعرف وتبدا تحاول وتبدا تزرع. خاطر باقي نرجعوا لتالي اللي هو هذاك معناها بارتي من الجين نتاعنا ومن لي زونسيتر نتاعنا، يعني راهي باش تخرج نهار. لهنا هذه هي الفكره احنا بديناها من الاول نتاع علاش ما يوليش البروسيس برودكتيبل يخرج فلوس وينجم. هذه يمكن اكثر ما تنجم تخلي العباد تتشجع باش تولي ملتيبليكاتريس، سينو ديما باش نبقوا نحكوا على دي كونتيتي صغيره وماهيش باش تبدل حتى شيء. معناها باش نبقوا دور عندي زاماتور كهو مانيش باش نشوف البرودكسيون. اوركل لي سوموس بيزا مش صحيح راهي برودكتيبل وراهي معناها خاطر هنا هي معناها حسبه نتاع ارض ماهيش كان البلانت شنو تخرج لي اخر سيزون كهو كي باش نحافظ على الارض هذيك والايكو سيستيم الموجود هذاك راني باش نبقى نستغل فيه في وقت طويل يعني باش على طول. اما كي باش نبويزي الارض يعني بالكولتور هذيا راني باش نحسب على سيزون واحده مانيش باش نحسب على برشا سيزونات. يعني حتى في البارتي ايكونوميك نتاع الحكايه هذه هي احنا حبينا نمشوا في انه الحاجه هذيك كي باش تولي سورس دو ريفونو للعباد وباش تخدم عباد
وقتها باش يتحط عليها الضوء، يعني وقتها باش تولي حاجة utile بالنسبة لهم. خاطر تو إحنا مثلًا نشوفوا نخضروا له هذاك حشيش بهذيك شيكوري، هذيك اللي فيها الوردة الزرقا. الشيكوري تتباع راهي غالية على الآخر، هذيك صحيح variété أخرى، نوع آخر من الشيكوري. أما حتى هاذيك عندها des utilisations وتطلع في أي بلاصة ما يقلقهاش. باكل الوردة. أي. إمم. يعني ناكلها تاكل؟ أي. يعملوا بها قهوة normalement اللي راسين نتاعها يعملوا بها قهوة. يعني لهنا كي تدخل في الprocess مانيش أما لهنا فما partie زادا مهمة، اللي إحنا كي باش نحكوا على l'exploitation نتاع les plantes spontanées مانيش نحكوا رانا مثلًا مانيش نحكي على باش نحش الجبل ولا باش نقلعه هذايا لا، خاطر إحنا هذي هو باش preserve اللي عندك، هذاك علاش إحنا نcollectوا les semences، هذاك علاش إحنا عاملين les pépinières نتاع multiplication، باش إحنا نشوفوا les variétés تنجم تكثر منهم وتولي معناها تتزرع كيما أي culture قاعدة تتزرع توا. اهم. يعني ما عادش تبقى في بلان سبونتاني كهو تولي كولتيفي وتولي بروجي بعد. وفي الآخر الفيناليتي شنيا؟ يعني اون فوا تولي كولتيفي، اون فوا فيها مشاتل، تولي تتزرع تولي تزرع يعني sur la base de spécificité précise. مثلًا نقولوا الespèce هذه الفيكس لازوت، وإلا الespèce هذه عندها effet ما نعرفش فونجيسيد ولا هكاكا يعني ترى. هكاك أي مثلا الفيكس لازوت مثلا احنا فما بارتي كبيره يعملوا اونغريفير يعني يزرعوا حاجات فبس يعني كيما البقوليات كيما الفول هي تكنيك قديمه معناه كي تحب ترتح الارض تزرع بقوليات باش ترتاح الارض وتعطيها لازوت بعد يا اما تخليه وتنحيه اما الاكثريه تنجم تحرث وهو فيه يتسمى ذي عملت اونغريفير يعني كاين كبرت اما بطريقه اخرى باللي بلون نفس البروسيس هذا عندك ما احنا نعرفوا الفول الجلبانه اللوبيا ذوما اللي نعمل كولتيفو فيهم فما حاجات أخرى كيما التريفل كيما السولا ذوما كيما فما عندنا برشا دي فباسي يطلعوا وحدهم سبونتاني فباسي شنو؟ فباسي هما البقوليات العيلة تاع البقوليات هذوما كلهم ينجموا يكونوا اونغريفي يتزرعوا معناها باش تحسن بهم الأرض وكلهم ينجموا يكونوا من الزراعة متاعنا احنا اوتو برودويت اوتوكتون ونجموا نلموهم من عنا. داكر. دونك لهنا باش نزيد على الكلام هنا كي تعرف تقرا واش عندك باهي كي تقرا شنو موجود عندك في التيران نتاعك شنو داير بيك انت لهنا معناتها نرجعوا للبلاصه نحن لهنا في الشمال الغربي في الشمال الغربي في خمير فما دي سبيسيفيسيتي معناتها فما خصائص معينه للنباتات لهنا باهي وفما نباتات تطلع لهنا وتطلع في بلايص اخرى وباش تقاردي انت باش تحافظ كما قلت هنا معناتها على البارتي هذيك نتاع التنوع البيولوجي مع الخصائص نتاع النباتات هذيك تطلع بطريقه تلقائيه اول ما تفهم انت شنو عندك في التيران كما تزرع فول كما تخلي ما تزرعش فول اذا كان يطلع لك نفسها من هنا فوله ومن هنا معناتها نوع اخر تطلع بطريقه سبونتانيه دونك كي تفهم وتقرا وتجي شنو عندك نحنا تطلع لنا السل وحدها لي ديزاروم هذي تطلع وحدها من الاول نعملوا ايدونتيفيكاسيون شكون هذي تبع بروسيس معناتها نتاع ايدونتيفيكاسيون نتاع تسميه تشوف كاركتير نتاعها تبسيرفيها وقتاش عملت الورده عملت الورده جايه برشا نحل فما عسل السله جماعه لهنا يحطوا نحلهم يرعى في السله مش شكون يجيب معناتها من اخر الدنيا يجيب النحل نتاعو باش يرعى لهنا يعني النبته هذيك دار عليها اقتصاد كامل راه هي كولتيفي هي راهي فما بارتي معناتها تاخذ زريعه من عند ديوان الحبوب وكلها وتزرع فما شكون يعملها كولتور هي تطلع بطريقه تلقائيه لهنا باهي نحنا شنو نعمل سله تطلع عنا نهزو من زريعتها مش دي كونتيتي كبار معناش دي زيكتار تطلع لك شوي دونك هذيك تحطها على خاطرها الغارد لا بيوديفرسيتي وتجيب لي بولينيزاتور نحطو منها نحنا لهنا عنا شوي على جنب فما شكون يقول لك والله عندي مشكله في التيران نتاعي ودرا شنيا وما زرعت وما طلع لي شيء وما فما شيء بون برا نقولوا ما فما شيء ما ريتش التيران مي اجا ابدا من الاول فيكسي لازوت فول وما تلهيتش به حط نبته تلقائي حط هايك هي معناتها مستانس
تطلع وحدها هي ديجا ماكش تصرف عليه ماكش تتعب عليه ريال ما ماكش تتعب عليه. نحكي لك توا على السل مي فما برشا انواع اخرين كما قلت لك هنا التريفل اللي هو النفله وراه في نفس الوقت لقيتهم النباتات هذوما الكل جدودنا كانوا يستعملوهم كدي بلانت فراجير معناتها كان مش جدود توا راه توا معناتها العباد دي اسوسياسيون للمعيز والبقر المعيز اي يرعوا معناتها يزرعوهم باش ترعى فيهم من حل والا باش ولا باش ياكلهم البيتاي باهي. دونك انت لهنا نجم تقاردي سبيس وفي نفس الوقت تربح فلوس وفي تربح انت رابح لهنا ما هيش ضدك ما هيش حاجه معناتها عامله لك غزو وما تحبكش انت تزرع لا بالعكس يتعاون فيك لهنا يعني واذا كان حطيتها عام صي بعدها اقلب وازرع بعدها صافا لاباس. فهمتك. اي كل سبيس وقتها نفهم انه كل سبيس عندها سوفاج عندها دور معين عندها دور ولازمك تعرف الدور هذاك وتعتبرها يعني سورس سبيس بكامل الحقوق يعني تستحق انه باش تنحي لها الزريعه وتخبيها وتحطها في الارشيف فهمت تتخمل نحن نعملوا لها كوليكت ونلموها ونخلوها معناتها من بعد يخرجوا نسموا دي ميلونج دو فلور سبونتاني ولا دي سبونتاني وفما معهم نزيدوا معهم وردتين كولتيفي مثلا ميلونج كامل مع نتاع الورد اللي يطلع عنا لهنا. انت كي تجي تشوف لهنا في الربيع تابي حاجه ياسر مزيانه تطلع وحدها لا نزرعوا فول حتى هاوكا عندك البقوليات هذوك نزرعوا نحن مش ما نزرعوش فما بارتي كبيره لقيناها معناتها توني باش نزرع فول باش نتعب التعب هذاك الكل ولم ودرا شنو هاك تطلع وحدها شنو حاجتي في الاخر شنو حاجتي بالازوت هي هاك النبته هذيك تعاون فيا عليها الازوت هاكا كي توصل هي معناتها تعمل الورده هش ورجعها للارض دونك القوه نتاعها تقعد غاديك كي تعرف شنو هي عندك في التيران نتاعك في المليون نتاعك تفهم كيما قلنا القيمه نقول لهم تمشوا على تابي نتاع ريشيس انتم ساعات واحد يعرف نبته كي نتاع كنت تعرف يعرف انت توا كنت تعرف الحكمه ولا القيمه نتاعها والحبيت راهو النباتات اللي تطلع بطريقه تلقائيه راهو عندها قيمه غذائيه كبيره برشا ودي زونتي اوكسيدون برشا حاجات قيمة البدن عندها أبور نوتريتيف باهي برشا خير من اللي تاكل حاجة كولتيفي في الكونفونسيونيل ومضروبة ما تدخلش العبد يعني ديجا باهي ولا يعني نحن لهنا تاكل حاجة معناتها وراو كل بلاد ولا كل زون معينة يعرفوا شنو ياكلوا من لي بلانت معناتها اللي تطلع دون فاسون سبونتاني يعني كيما ياكلها البيتين نجم ياكلها العبد زي دارا نفس الحكايه. وفي الكتالوج موجودين دي بلانت دي سومونس سوفاج كتالوج ناسيونال في بالي ما ريتش ما في البنك ديجا فما دي سبيس محافظين ما ثماش توجه نتاع كيف ما تحكي انت نتاع هذوما لي بلانت سوفاج نخزنوهم ان ستوك ناسيونال يعني ان ارشيف ناسيونال في البنك ديجا فما يخدموا على حاجه من نوع هذا يمشوا يعملوا كوليكت وكل مي انك توصل نحنا مازلنا في من 13 برا نقولوا ما فتناش 20 ديجا من لي سبيس تاع الخضره مازلنا نقيدوا في الخضره مازال مازلت ما دخلتش الفلاح انه ينجم يحط كما نقولوا نحنا سينوج تخليه يطلع على نجيل مثلا يطلع على تيران كامل في عاد ما يستوردوا من برا الكتان يطلع وحده في عاد ما تستوردوا من برا. نحنا توا كي نجهلوا شنيا عنا اش قاعدين نعمل قاعدين نمبورتو نجيبوا في حاجات قاعدين نجيبوا في ندخلوا في دي كولتور وديزي سبيس لتونس ديجا معناتها الأرض تاعبة الماء ماهوش موجود في البلايص الكل العباد عطشانة معناتها أنت قاعد دخله ديجا في سبيس عطاش تحب برشا ماء تزرع تبذل عليه في برشا مجهود ماهيش تابعة ليكو سيستيم هذا ماهيش من هنا هي جو با كونتر لي زيكسبيريونس مانيش ضد التجارب مي انك تلغيلي يعني ديزيكتار متاع حاجة نجم تنفعك وتنجم تزيدك في القيمة الغذائية متاعك وتجيب لي سبيس ولا فاريتي وتحطها في أرض باش تبويزيها كل شنية
هاو كذاك التيرناتيف لشنو؟ التيرناتيف لشنيا معناتها بالضبط لهنا؟ تاكل فيها أنت كل يوم في الكولتور نتاعك هي باش تاكلها كل يوم؟ لا، افهم اللي عندك، أزرع اللي عندك، تو ما تستحقش تجيب حاجة من برا، حتى كي باش تجيب حاجة من برا راني قلت لك recherche ne sont pas contre، مي تولي 100 هكتارات من حاجة ماهيش مستانسة بيك وماكش مستانس بيها وغريبة أصلًا على الكولتور نتاعك، آه. فاش قاعدين نعملوا بالضبط؟ تي ديما في المستوى هذاك متاع القرار الأكثر كلمة هي الشال، يعني السكيل. اهم، يبدأ يحسب لك على 100 الهكتارات تحسب بروسيس برودكتيفيتي، يعني كيفاش لازمك تعمل نوع من الأمن الغذائي، مش سوفرينتي، الأمن. فهمت، enfin معقدة. آه، دونك انتوما سي ان بروجي انتربرونيريال، دونك لي جرين هكا البذور. نحب نحكي معكم شوية على البعد هذا، البعد على القليل الاقتصادي. اسكو كيفاش انتوما اللي فهمتوا انه كل واحدة فيكم كانت في العالم نتاعها، قريتوا بريسك فار بروموسيون في اللينات، من بعد كل واحدة مشات، انت من الكيف كان عندك بروجي في الكيف وانت في تبرقة، بديت هوني، بعد تلاقيتوا عندكم عامين وقتها لانسيتوا مع بعضكم. Et donc, économiquement, comment ça se passe? Est-ce que بيعان البذور والزراعة est-ce que يخلي المشروع ينجم يواصل ولا مشاتل، وإلا لازمكم تنقزوا من أبيلا بروجي لأبيلا بروجي؟ هاكي إيه. economic عندك. الحسابات عندي مسس ماني. هكاكا. باهي البروجي من الأول إذا هو الفكرة إن باش تبازي من الأول البروجي على سومونس اللي هي حاجة امبوسيبل، يعني خاطر باش نعملوا كرياسيون جوريديك نتاع شركة نجمش تعمل كرياسيون جوريديك شركة على سومونس بوسكي مش ليغال أصلا باش تجر به. لهنا خممنا شنو هو البروسيس أقرب حاجة نجم تكون ملتيبليكاسيون وحاجة هذه هي لأنك باش توفر السومونس للعباد اللي تحب تشد زريعتها وتكمل في البروسيس هذا اللي هي بيبينير ماريشير، أما بازي على سومونس بيزا. يعني احنا خذينا من الأول أول ما عملنا الكرياسيون خذينا أجريمون من عند الوزارة في الستوك اللي عنا، خذينا مشينا في البروسيس بيولوجيك، ماهوش ستوك كبير بيان سور، ستوك صغير معناها متاع 100 جرام 50 جرام هذيك حاجة كيما هكاك بدينا بها. وفما انتيري خاطر فما برشا عباد يلوجوا على ليفاريتي، اما مشكله الملتيبليكاسيون ديما عندها معناها تعمل مشكله عند الناس الكل. مثلا ما عندوش وقت خاطر الخدمه في تاع المشاتل سورتو الماريشير فراجيل على الاخر، لازم ديما كونترول، فما برشا دي مالادي، خاصه كان باش تخدم في البروسيس البيولوجيك راهي ماهيش ايفيدونت جمله، كان باش تخدم بالكونفونسيونيل ما عملنا شيء، عباره كنا نعملوا في نفس الحكايه، خاطر باش نعمل بروسيس كونفونسيونيل شيميك على سومونس بيزان ما فماش utilité كبيرة راهو بعد في الآخر، يعني نفسه بعد باش نعطيها نفس السم وباش نحطوا لها في الأرض. دونك إحنا اخترنا مثلًا على كل سيزون نبدلوا فورمول ولا نبدلوا تكنيك باش نوصلوا البلانت هذيك تكون عندها أكثر ريزيستانس وتنجم تتحمل أكثر، وإحنا نقصوا التدخلات نتاعنا فيه. يعني هو راهو فيه بارتي كبيرة بروسيس نتاع اكسبيرمونتاسيون، يعني كل سيزون قاعدين نبدلوا، أما أو يعني ميم طون انتم سي كوم سي السيرفيس نتاعكم اونتر اوتر بخلاف المشات والبذور سي ليكسبيريمونتاسيون، سي ان لابوراتوار، يعني اللي تتعاملوا مع هيئات اخرين بور اكسبيريمونتي باش تجربوا سور تيران. أي هكاك. واسكو ثم موديل ايكونوميك اوتور دو سا؟ اسكو انتم كي تجربوا نعرفش حاليا تو مازال، يعني في حكايه التجارب جوست مثلا فما ديزابور تكنيك ولا ابور ساعات تاع ماتيريال ولا ابور معناها في دي فورماسيون، ما فماش معناها ابور فينانسي. اما البارتي هذه لازم ما عندكش حل، لازم خاطر احنا تو ما عندناش دي فورمول، مثلا ما عنديش فورمول انا باش نمشي نشوف لوجها في الانترنت ولا لوجها في ريفيرونس ونتبعها،
واصلا ان نحطوا نجموا ناخذوا سكولات، ما نجموش ناخذوا حاجه كيف ما هي ونحطوها في اي بلاصه. تحكي على الموديل ايكونوميك. اي ايكونوميك، وحتى على لي سبيس، على لي تكنيك، ماهيش ادابتي الحاجه في البلايص الكل. هذه هي اللي ديما تعمل مشكله، خاطر كنا نقروا كتاب وبعد كان نحبوا نطبقوه كيف ما هو في اي بلاصه. اي وكبركه كل وضعيه. اما هي اللي من الاول عندك هذاك علاش البروسيس تاع الاوبسيرفاسيون احنا نستخفوا به. اما ذيك هي راهي الدنيا اوبسيرفاسيون، يعني تتعلم من الطبيعه. يعني البارتي هذيك هي، وفي البروسيس نتاعك انت تمشي راك توبسيرفي. حتى في البارتي ايكونوميك في الموديل احنا مثلا كل عام نعدوا ناجستو الموديل نتاعنا. مثلا احنا العوام الاولى اون سو باز على المشاتل، يعني البيوع المشاتل هو الريفينيو الاساسي نتاعنا. بعد مثلا نختاروا السموس ماهوش خاطر هذيك ديستيني لي زاماتور، دونك ماهوش هو الباز نتاعنا نتاع البروجي. يعني هو موجود اما مازال يعني. اما المشيت اللي هما الباز نتاع البروجي، خاطر نحن بيبينير ماريشير. البارتي الثانيه ان نخدموا على الفروي، اما بعد اختارنا باش نخدموا على لي سو برودوي، خاطر باش نخدموا يعني باش نخدموا يخرجوا من هنا. اي يخرج من هنا الكل. هذه حتى هذه فيه دي تيست، خاطر احنا نزرع في برشا دي فاريتي، ما نزرعوش مونوكولتور. يعني مثلا نزرعوا في ميز، تورنوسول، انواع نتاع طماطم، يعني فما ديفيرسيتي. واحنا لهنا رانا يعني بالعاني نعملوا في الديفيرسيتي هذه. اما باقي لازمنا حتى ونعملوا فيه لازمنا نخرجوا منها موديل ايكونوميك فيابل في الاخر. لهنا ديفيرسيفيكاسيون نتاع لي سبيس في تيران صغير بلوز ما ماهيش رونتابل برشا. لهنا هذاك علاش احنا مشينا في البروسيس تاع الترانسفورماسيون، على خاطر الترانسفورماسيون ديما الفالور اجوتي نتاعها اكبر برشا من انك تبيع فروي كيف ما هو. تنجم تاخذ وقت باش تلوج مارشيات، يعني فما فالور تطلع. دونك احنا تو اون سو باز على المشاتل وعلى لي سو برودوي، هذوما اللي باز. والبارتي الثانيه اللي نخدموا على لي زاتولي. هذه زاد فورماسيون بيداغوجي. اي فورماسيون بيداغوجي. هذه زاد احنا عندنا من 2018 من 2018 بدينا فيها. اما ماهيش ريغولير، معناها نخدموا مثلا بيريود يجيو بحذاكم ولا تمشيو تفورميهم؟ يعني حد الان ما جبنيش حتى جروب لهنا، خاطر مازال الحق ماهوش ادابتي برشا التيرا. اما هذا هو في البروجرام. اما بدينا يعني احنا نتنقلوا نمشوا للزيكول، والا نخدموا مع اسوسياسيون في اطار اسوسياسيون مع مدرسه، والا في اي تيران اخر. هذين اكثر حاجه نجم تحكي لك عليهم شيء، ما خاطر هي اكثر عبد معناها خدمت فيها. حتى لي سيناريو والكل هي ريسبونسابل بالبيداغوجيك نتاع السوسيتي، دونك هي اللي تخدم لي سيناريو نتاع الخدمه نتاع لي زاتوليي، البروسيس هذاك الكل. باهي دونك ريسبونسابل بيداغوجيك تاع لي جرين. دونك شنو عندكم في برامجكم البيداغوجيه؟ البرامج البيداغوجيه مرحبا. لهنا نحنا نخدموا على الاسبي نتاع سنسيبيليزاسيون. قلت لك هنا بدينا من 2018. 2018 نحنا ما زلنا نقروا وندوروا، على خاطر لوبسيرفاسيون من الحاجات المهمين، ولازمك تشوف لي موديل الموجودين في تونس، خاطر بيسك عندنا الفرصه باش ندوروا في تونس، هيا ندوروا في تونس بور لو مومون، نشوفوا لي موديل اللي منا والينا. مشينا برشا بلايص وقاعدين نتعلموا فما اكيميلاسيون تاع علم تجربه، حاجات محليهم، دي سونساسيون مزيانين برشا في كل عبد تقابلوا في كل حاجه. فما رصيد نتاع حاجات وصلت لينا، نخزر بعضنا نتاع شتي كان تعلمناهم قبل شوي ربحنا وقت، شتي كان عرفناها هذه قبل شوي. تصوري كان واحد معناتها ملي هو عمره 5 سنين فيه الحاجات، كان عمره ملي عمره 3 سنين فهم، كان ملي عمره يفهم 3 سنين، ملي عمره 5 سنين 10 سنين. بدينا بعد حضرنا معناتها اونيتي دي ستوديون كبارت تايم جوب مع امين دراوي، حضرنا اتوليي ولا 2 هكا نعاونوا فيه معناتها هكا ديزانيماتور في الفيرما نتاعو في مرناك. عدينا حاجه في اللحظه هذيك نتاع اي هاكا فما شكون يخدم فيها. دونك العلم اللي عندنا نحنا زايده هذيك الكل نجم يتعدز للاصغر منا، نجم يمشي. بدينا بشوي عملنا مش نحن عملنا ريالمون، هي تسهلت لينا. فما اسوسياسيون لو وجدت نحكي لك توا في الهيستوريك نتاع نحكي كيفاش بدات. اسوسياسيون يخدموا في تيران بيرماكول في مكسر، خدمنا معاهم بروجرام عام كامل.
اسوسياسيون تاع ولا ويكان، خدموا على ايكول في مكثر، كوليج هو عملوا معناتها تيران بيرماكول غاديكا وكل خدمنا معاهم. نحن عملنا دي فورماسيون، نحن تفرمينا في البرماكولتور مع ان سارتان مسيو اسمه ستيف ريد جاي وقتها سبيسيالمون باش يعلمنا الانيسياسيون على بيرماكولتور. كل بعدها كملنا معاهم في البروجرام هذاك، عملنا كلوب نتاع الفلاحة البيئية. كلوب في ليكول هذيك عملنا بروجرام انيماسيون عام كامل باللي تام الكل نتبعوا في السيزون، بشوي نعمل في ديزاتولي مع صغار. يعني من الاول اول ما قابلنا جماعه من 12 حتى 15 16 سنه، اللي هو كان محلاها على الاخر. نمشوا مع البروجرام اون باراليل بروجرام سيانتيفيك نتاعهم. هما وقتها فلاحه ولاد فلاح، اما اللي دخلناه لهم وقتها في مخاخهم الفن نتاع الفلاح، الفن حاجه اخرى. ما ورينا لهم الكوتي الاخر، الكوتي الجماليه، مش الكرفي نتاع الفلاحه، الجمال نتاع الفلاحه. بدينا من الاول يظهر لي ب 10 12 صغير، اخر سيونس 80 صغير. اي في الكور كورس كامل. فين هذا؟ في مورناك؟ في مكثر. هذا في مكثر. احنا بدينا من الاول نتعلموا في مورناك، من الاول جست نعطي احاطه، بعد نحن هما اللي ولينا نانيمو. بعد كانت لي الفرصه اني نتفرمى كيف مرة أخرى في ليزاتوليي كيف بيداغوجي وكل مع ليندا اللي مجنم. أيوة ليندا مجنم. دونك هي كانت الأم الحاضنة للأفكار هذيك الكل بيداغوجيك. العلم موجود، الفولونتي موجودة، الإحساس هذاك متاع نحب نعدي للصغار موجود. تفرميتنا فيها الحكاية. ومن بعد قلت لهاني معناتها نشوف المعلومه، اذا كان عندي ناري عندها هنا، واذا كان عندها ناري عندي هنا، وانسي دوسيت نبدو ننشروا ننشروا. نحن هذيك هي معناتها نحن نزرعوا بارتو نزرعوا حتى عند الصغار، حتى في المخاخ. اهم حاجه البذره اللي باش تزرعها في مخ الصغير، هذيك المعلومه اللي باش تمدها له، اللي عرفتها هنا في 20 وفي 25 ريت كي باش يعرفها هو، كي باش تحطها له في مخه هو عمره 10 و5 و7، وباش يفهمك البروسيس نتاع البذرة. راهي ما هيش أزرع فولة إذا كان ما زرعتش له أمه معناتها، وما يشوفهاش أصلا وياخذ عليها من بعد نوت وإفك الفولة اللي قرينا عليها في سنة ثانية سنة ثالثة علاقة حياة يعني. حاجة ماكلة حاجة أخرى جملة. أكل بذرة، أكل العلم هذيك الكل، السافوار هذيك الكل، كيفاش تزرعه، كيفاش تحطه في مخ الصغار. تبدا حسب ترونش داج نتاعك تقسم، تعمل دي سيناريو فيها خدمه، فيها اجتهاد وفيها علم، كيفاش باش تبسط معلومه، كيفاش تبسط رياكسيون انزيماتيك في وسط قلب نتاع بذره من داخل طفل عمره 5 سنين. ريتك ذيك الكل باش تقولها له بطريقه انه هو يفهم اللي فما بيبي في وسط الزريعه هذيك، تعطيه وشنو يحب هو يعمل هكا، يطلع يولي لك نبته، بعد يولي لك ثمره، وبعد تاكلها، وبعد تعاود انت تحيك البيبي هذيك مره اخرى. كيفاش توصل تفسرها له بشوي وبش حتى توصل تفسر له هنا مانيش المعلومه موجود. ريت نحن في عصر العلم موجود تك تك كليك تجيك المعلومه. اما كيفاش المعلومه تقعد لهنا، كيفاش نخرجوا مش سمارت معناتها انتليجنت، حاجه ذكيه بطريقه طبيعيه، بطريقه ذكاء طبيعي، عرفت؟ مش ذكاء اصطناعي، ذكاء طبيعي. كيفاش يتفاعل مع المليو نتاعو، راهم صغار ولا عباد اون جينيرال، مي نحن نركز اكثر مع الصغار في البارتي بيداغوجيك. توا ولو ديكونيكتي، ينجم يعرف لك، ريت يدخل حاجه سمارت، يدخل منه يخرج من غادي، الدنيا الكل تك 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 تك. ما يعرفش السفناريا، كعبة السفناريا وانا البارتي اللي تتزرع فيه، وين زريعة السفناريا معناتها برمي الكستيون. نلعبوا دي جو مع الصغار، نحن نشيخوا هما يشيخوا، من بعد هما يشيخوا على عباد، يعملوا جو على عباد من بعدها متاع. حتى مثلا يجيك حد مدير باش يطل من بعد سافا ماشي، ولا معلم ولا شكون من الكادر معناتها ادمنستراتيف وكلا، نقول لهم نجربوا عليهم هما زريعة ولا ماشي زريعة، وين نلقوا زريعة في البارتي هذيك، وينك ويبدو هما تحس معناتها، تحس روحك صي الميسيون كومبلي، تحدد زرعتها ثبت لاباس.
تم بعد تلقى المليون نتاعها وتخرج يخرج الغرام هذاك راهو كي تزرع غرام مش نحن نزرعوا فيهم كان في الغرام نتاع الغرام نتاع الطبيعة اون جينيرال خاطر نحن منها واليها راه ريت تجردنا والصغار نتاع تو ياسر قاعدين زاد يبعدوا ما عادوش يمسوا التراب ما عادوش يلعبوا ما عادوش يدوروا ما يعرفوش الجبولات ما يعرفوش الحيوانات معناتها نجم تقول معناتها الصغير حيت الكل شاف أرنب ولا ما شافش شاف معناتها قلت لك برشا حاجات تدخل برشا عوامل تدخل نحن نحاولوا نبسطوه في دي سيناريو تاع ساعة ونص متاع 40 مينوت كيفاش تمس نبته كيفاش ساعات تتعدى تشوف كومبورتمون نتاع الصغار يتعدى على شجره يقلعها ويمشي انت كله تفسر له طيب شالي ما براتيكمون معناتها تفسر له اللي هي كيف هتحسر هي زايده قلعت لها شعرها انت في اللحظه ذي كل واحد تعدى بحذاك جبد لك اذنك ولا جبد لك شعرك كيفاش تمسها كيفاش تتعامل معاها كيفاش تشمها كيفاش تبقى لك في ذاكرتك من بعدها كيفاش تعمل بهم بعد دي زوفر كيفاش تخرج منها الفن على خاطر هما دي باليت كولور حاجه مزيانه على الاخر حاجه كي تخرج منها معناتها كي تقول له راهو النبته ذيك من بعد نجم تعمل بها تابلو كيفاش هذيا معناتها كيفاش وتجيب لهم دي زوفر خاطر نحن كل حاجه نخدموها نروها الغين ونشروها فهمت تعمل دي زربيه اللي هما تشيح اوراق تعمل بهم بعد تابلو مزيانين تحطهم في البلار بريزيرفيهم هاك انت هنا حافظت على التراسابيلتي عندك نبتة كالعادة نرجم عندك النبتة هذيك اللي طالعة وحدها سبونتانية عندك كما نقولوا نحن الورقة نتاعها ولا هي بكلها هاي موجودة في نفس الوقت عندها كوتي ارتستيك فما كوتي فيها فن فيها كيفاش تخرج منها برشا حاجات كيفاش ما عادش تجردها كيفاش ترجعها للإطار الطبيعي نتاعها لبيئتها وكل وترجع كيف الصغير للبيئة نتاعها على خاطر راهو قاعدين نبعدوا إذا كان مش كامل نبعدوا بالطريقة هذه باش نكملوا نتعاملوا مع الطبيعة كحاجة باش نستغلوها يعني سي دو سويت هكا سوبور تستغلوا ما رانا نحن الكل اوني كونيكتي كلنا ندوروا في سيركل مع بعضنا الناس الكل إذا كان ما تفهميش وانت صغير ما تحسش بها وما تعرفش قيمتها ماكش باش تحبها ماكش باش تحماها في الآخر دو لامبورطونس يعني نتاع الصغار ونتاع حتى هما ينجموا يأثروا على والدهم يعني مش باهي احنا في تونس عنا عبيد بالحق دي اكاديميك وعبيد بالرسمي يعني دي زوم دو تيران والبارتي الثانيه معناها عنا عبيد المشكله هنا ديما في وصول المعلومه يعني عندك عبيد تاع تيران وعندك عبيد اكاديميك ما فماش ليزون بيناتهم لا فولغاريزاسيون هكاك معناها ما فماش نفس اللغه تتحكي ما فماش ديالوج يتحكي بيناتهم ديكاش ديما يبقى هذا لهني وهذا لهني ديما فما تبقى دي كونفلي وما نقدموش نفس الحكايه كي باش تعدي معلومه العبد كيما كي باش تعديها الصغيره تنجم تعديها الكبير يعني باش تفهمها لطفل عمره 5 سنين دونك الكبير باش يفهمها لهنا كيفاش بسط معلومه سيونتيفيك فيها وراها بروسيس طويل مثلا بوتانيك والا موند انيما باش توصلها العبد هو ما عنده حتى باز في الحكايه هذيك وينجم يفهمها البارتي هذه اللي هي بتظهر سهله ما هي حاجه صعيبه على الاخر صعيبه بالحق خاطر مثلا كي باش تفهم خاطر احنا ديما نحاولوا الفولي سيونتيفيك في لي زاتولي نتاعنا هو النوايو والباقي باش تعطي ميساج يعني ديما عندك هدف من الاتولي تحب توصل له في الاخر مع الصغار باش تعطيهم بيان سور لازم يبراتيكو هذيك يعني ماكش تشد تحكي لهم لازم هو يمس يبراتيكي ويعمل حاجه في الاخر يخرج بها خاطر ديما الصغير يحب يعمل حاجه بيديه كان ما يعملهاش بيديه ديما البارتي سنسوريال ديما عندها فرق هذيك هي اللي تخليها تشد في مخ وزاد فما البعد سيونتيفيك ديما يعني ريت ديما ندخلوا لهم مثلا سيونس جيولوجي فيزيك حتى الصغار كل ترانش وشنو تنجم ندخل لها وهما يفهموا راه فما دي بروسيس بالحق معقدين على الاخر وصغار من متاع 8 10 12 سنه في مخك ماهوش باش يفهمها صعيبه الحكايه يفهمها ويجي يسالك اسئله تبقى باهت فيا عرفت والله يفهمها وزيد تتفهم ومعناه يعني بالحق وليه وساعات حاجات ما تتوقعش هما باش يلاحظوها اصلا ويسالوا عليها ويجوا يسالوك عليه
احنا هذه مشكل ديما نعملوا صغار كأنهم ما يفهموش وديما صغير، اما هما لا ملي عمره 3 سنين راهو يوبسيرفي وراهو ذكي على الاخر وراهو بالحق ينجم يتقبل اي انفورماسيون تعطيها له، جست لازم تعرف كيفاش توصلها له كهو، وتدخله الغرام نتاع السيونس، خاطر العلم حاجه ممتعه والانسان يحب يتعلم بار ناتور. البروسيس تاع التعلم نتاعنا نحاها من العباد، ولت حاجه كرفي بالنسبه ليه، أي. يقرا دا يحب يرتاح من القرايه قطع راسه كي يكمل اما هي ماهيش هكاك جمله، العلم حاجه ممتعه، حاجه تعمل عليها جو، كل يوم تزيد حاجه راهي يعني بروسيس ديما يخلي العبد يعني اتس اميزنج بالنسبه ليه العبد في اي مرحله راهو في حياته، اما جوست احنا ضيعناها، ديما عندك البريجيجي نتاع اوه كرفي اوه هيك. اي نتصور حتى الطرق التعليميه والبيداغوجيه يعني القديمه ثقلت على والصغار ما عادش ينجموا يتبعوا. انت البارح كي حكيت لي على على البخور، يعني اللي هي زريعه، فهمت؟ توا ديزيكزامبل هكا اللي يلقاو بلاصه عندها انكراج في الذاكره نتاع العباد، نجم تخليهم يعاودوا هكا يهتموا اكثر. انا ما كنتش نعرف راهو السينوج زريعه، فهمت؟ وما نعرفش شنو هي الاخر النبته الاخرى اللي قلت حكينا على الديد اللي هو ديد. العرق. العرق الديد. الديد. أي. اي ونحن نجيبوه من برا يدل. لا الديد عنا لهنا، أما خاطر تلقاه في بلايص معينين، يعني ماكش تلقاه في دي غران سيرفاس هكا، لا لا سيدي العباد اللي محرز ولا العباد اللي معناتها اللي تحب الموندو هذاك أما النيجيل باغ اكزومبل السينوج موجود معناتها في لي زيبيسري، ما هي وردة تطلع بحذاك دو با لهنايا معناتها نعرفوهم كيما قلت لك اللوكالي زهوين وعندك القوم تاع عرفتك نقول لك حتى القوم تاع الخبز السينوج، خاطر هوك الزريعه نحطوها في الخبز، القوم تاع الخبز هذيك فهمت، عندها ذاكره معناتها عندها علاقه في الذاكره نتاعك، يا اما معناتها الفاكتيف يعني في الشم في الذوق، فما ذاكره ترجع لك مع كل نبته ولا كل حاجه ما نذوقها ولا تشمها ريالمون، يعني انت تجهلها ما هي عندها معك علاقة، جست أنت ما عرفتش الديكودا مازلت ما قريتهاش العلاقة هذيك، ما ربطتهاش، بعدها أول ما صار هذيك الريحة، صار هذاك الجو، صار هذيك هي معناتها اللي نستعملوها في الدواء الفلاني، هذيك هي اللي ساعات توري لحد نبتة معناتها طالعة وحدها يحفظها ويتعاد، أنت تعرف اش حفظت؟ باش تعطيه الفالور ايكونوميك، تعطيه الشيفر، انت الدواء هذاك خذيته من الفارماسي نعطيك اسم الدواء، برا امشي اسال عليه فارماسيتو تلقى قداش سوم، انت عفستها توا تعادي جوست خاطر ما تعرفهاش في اللحظه هذيك، تعرفش اللي فيه نتاعها، ما تعرفش قيمتها. كي نجمعوا نحن نباتات نعطوهم ساعه البازيك البيوديفرسيتي اللي هو التنوع البيولوجي، حافظ على التنوع البيولوجي اللي موجود عندك، تقرا شنو عندك لهنا في الميليو نتاعك، في الاسباس اللي انت فيه، في الجبال اللي تمشي له، في الارض اللي بحذك، اقراها افهمها ومن بعد تعرف تبدا تلقى في العلاقات بشوي بشوي معه، تلقى روحك معناتها عندك برشا ذاكرة، برشا ذكريات، برشا ذقتها كيلكو باغ، ذكرك بصغرك كان خرجت معناتها وكليتها في بلايص معينين، كان تشبه شوي القوم تاع حاجة معناتها، تلقى ساعات حاجة في لي غران سيرفاس مثلا تلقى لاسبيرج، تلقاها كي امبالي بيان كي وتشكيت والبخي الفلاني، لاسبيرج راه يطلع بحذاك لهنا سكو. صار هذاك هو اللي ناخذوه بالمونطون الفلاني، وقتها يعرف قيمتها، راهو يعرفها تعطيه بلوز أنا نعرف القيمة البيولوجية والإيكولوجية نتاعها، فهمت؟ هو باش تعطيه تقرب له العبد شوية ليماج، تعطيه الفالور ايكونوميك، تولك السؤال نتاع ينسى هو النبتة ذيك يعني القيمة اللي وزيدتو ليش تصلح، وزعما كان استغلها ليه عاد استنى نمشوا مرحلة بالمرحلة، يعيشكم بشوية بشوية نجيبوا نحل الساعة هاي نخدم تو بشوي بشوي هو العبد يفهم ويلقى الباز نتاعو معناتها مع النبتة هذيك ولا مع الزريعة هذيك.
يعطيك الصحة شيماء. عايشك. هنا يعطيك الصحة. عايشك. والمعذرة قومناكم في الفجر في الصباح بكري. سامحوني دونك نحن كمان. ديما عموما نصوروا في الصباح على الشمس، ومن بعد هيك ساعات كي تظهر الشمس قوية كمان. إيه. يعطيكم الصحة. يعطيك بون الصحة. عايشك. كوراج في اللي تعملوا فيه. عايشك. عايشك. يعطيك الصحة أنت. يعطيكم الصحة الكل.